مزبوط الحكي مش مثل الشوفة، لهيك حبينا تشوف أدمير وتتأكد إنه عن جد أدمير بيبعد 4 دقايق عن الأوتوستراد. عن جد المناظر من أدمير ما بتشبه غيرها. عن جد التصميم والمواصفات عنا عالمية ومش تجارية. عن جد في piscine على سطح كل بناية لتقضي صيفيتك عليها. والأهم إنه عن جد ما رح نخلي شروط الدفع تكون حاجز بينك وبين حلمك بالسكن بمشروع مثل أدمير. لأنه اليوم وبالتعاون مع شركة ريماكس العالمية نحن مستعدين ناخد أرضك أو شقتك مقابل شقة بأدمير، وفيك تضل فيها لوقت التسليم ابتداء من آخر 2017. عن جد أدمير حقيقة مش حلم.